دلوقتي يا جماعه تعالوا ناخد مع بعضنا كلمات الوحده الاولى بعنوان الراوند تاون. الراوند تاون في انحاء المدينه. لو انت ساكن في مدينه او داخل مدينه هتشوف ايه؟ طيب قبل ما اقول لك هتشوف ايه، التليفون بتاعك خليه بالعرض، كبر الشاشه، خش الاوضه بتاعتك، اقفل على نفسك الباب، ما تخليش جنبك صوت، وسمي الله وتعالى نتكلم. لو انت داخل مدينه حتما ولا بد هتشوف فيها جاردن. جاردن يعني حديقه، جاردن يعني حديقه او جنينه. الشخص اللي بيقص الزرع وبيسقيه اللي هو الجناين اسمه جاردنر. جاردنر. بص عادة يا جماعة لما تلاقوا كلمة آخرها اي ار مضافة لكلمة دي بيدينا اسم الفعل بتاعي، يعني الشخص اللي بيقوم بالشيء. بمعنى جاردن جنينة، حطينا لها اي ار بقت جاردنر يعني جنايني، الشخص اللي بيقوم بالشيء. مثلا بلاي بيلعب، هنحط لها اي ار بقت بلاير لاعب. تمام كده؟ طيب عندنا كلمة اسمها بوتانيكال جاردن. بوتانيكال جاردن دي معناها حديقة نباتية. حديقة نباتية. أيوة، يعني ايه الفرق؟ هو مفيش فرق، يعني حديقة وحديقة نباتية. لما تسمع كلمة نباتية ترسخ في ذهنك ايه؟ يعني جه في بالك يعني ان فيها نبات اكتر بس، عادي يعني. تمام؟ فهي بوتانيكال جاردن معناها حديقة نباتية، جنينة جنينة كلها زرع مش اكتر. تمام؟ عندنا كلمة اسمها بارك. بارك دي برضو معناها حديقة، دي برضو معناها حديقة بس يعني كبيرة، زي مثلا فسطاط بارك، حديقة الفسطاط، حديقة الأزهر، كبيرة واسعة خالص. دي برضه دي بس ديت مش انك تقعد فيها بس، مش زرع بس وانك تقعد فيها، لا ده في حاجات تانية كتير. تمام؟ فبوتانيكال جاردن معناها حديقة نباتية. طيب ممكن تشوف ايه تاني في المدينة؟ ممكن تشوف سبورت سنتر. سبورت سنتر، طبعا سبورت معناها رياضة وسنتر معناها مركز، فلما اقول لك سبورت سنتر مركز اولمبي رياضي، يفهم معايا كده؟ سبورت سنتر معناه مركز اولمبي رياضي، بمعنى هو مش نادي، يعني مش بالظبط عشان ما عارف دماغك رايح فين. مركز الاولمبي الرياضي ده عباره عن ايه؟ مركز كبير فيه العاب كتير، يعني مثلا تلاقي في ملعب كره قدم، تلاقي في ملعب تنس، تلاقي في حمام سباحه، تلاقي في جيم، في العاب كتيره. دي مركز كبير في العاب كتير، اسمه ايه؟ سبورت سنتر، مركز اولمبي رياضي. طيب ممكن تشوف ايه تاني؟ ممكن تشوف ريستورانت. ريستورانت يعني مطعم، الاي يو بيتقطع او، فقلت لك ريستو، ريستورانت يعني مطعم. لو انت دخلت مطعم كبير زي اللي هتشوفه دلوقتي ممكن تشوف ايه؟ ممكن تشوف فيه اكواريوم. اكواريوم حرف الكيو بتنطق كاف، اكواريوم. اكواريوم دي معناها ايه؟ بص انا مش هقول لك، يعني انا اقول حاجه دلوقتي وانت تقول لي معناها ايه. يعني ايه اكواريوم؟ هي حاجه جميله هتلفت الانتباه، حاجه جذابه هتشدك كده. بص كده، اكواريوم معناها حوض سمك. اكواريوم معناها حوض سمك. انا عارف ان مكتوب عندك في الكتاب معبد ولا متحف احياء مائيه، يعني ممكن اقعد بس دقيقه اشرح لك يعني ايه متحف احياء مائيه بالعربي بس. تمام؟ فاكواريوم معناها حوض سمك. طبعا السمك بيبقى فيه مش للاكل، هو سمك جميل يعني اشكال والوان مختلفه وانواع مختلفه. السمك ده يعني ممكن تقول سمك جميل، بيوتيفول فيش، بيوتيفول. بيوتيفول معناها جميل. طب انا لسه من شويه قايل لك ايه؟ في حاجه هتجذبك هتشدك كده تلفت انتباهك. كلمه اتراكتيف. اتراكتيف دي معناها جذاب. جذاب، اتراكتيف بالجيم، اتراكتيف معناها جذاب. طيب قلت لك اتراكتيف جذاب، وبيوتيفول يعني جميل. عكسها ايه بقى؟ عكسها كلمه لو مش جميل هقول عليه مش جميل، شكله مش حلو، قبيح مثلا، هتقول ايه؟ اجلاي. اجلاي معناها قبيح، شكله مش حلو، اجلاي. تمام كده؟ طيب ممكن تشوف ايه تاني؟ ممكن تشوف مثلا اكسبيشن. اكسبيشن معناها معرض. معرض بتاع اي حاجه، معرض عربيات، معرض لوحده. عندك فعل اسمه بينت. بينت دي معناها بيلون بيرسم. بينتنج معناها رسم او لوحه، يعني انت رسمت لوحه دي اسمها بينتنج. بينتنجز دي لوح رسم. تمام؟ فممكن تشوف في معارض فعلا اكسبيشن، معرض لوح، بينتنجز.